سؤال سريع. كل الاسماء الحاضرة ويانا. حاول تتوقعون اعلى مشاهده بقناتي ايش قد؟ اذا عرفتها اسوي لك اعلان، ما عرفتها انت تسوي الاعلان. اذا ما عرفتها انت تسوي الاعلان. 80 مليون. مصطفى الجماوي. جيبوا لنا ال box اللي فيه صوره ابو جنة نسحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتوقع ايش قد اعلى مشاهده بقناتي؟ بالقرعه، جيبوه بالسياره، جيبوه. فوق ال 100 يابا، فوق ال 100، 121 جد، فوق ال 150، 151. يلا اخوان، استريحوا حتى نسحب وياكم سحبه الجائزة الكبرى. قد؟ فوق ال 150. ايه، اقراها. طيب، خليني اقراها. طيب، اعطيني كويس، اعطيني كويس. الو الو. الو، مشاهداتك 228 مليون، 228 مليون مشاهده. يعني انا طالب 228 مليون مشاهده، 200 اعلى مشاهده بالوطن العربي. 228، شو تريد اعلان بعد؟ هذا اعلى مشاهده بالوطن العربي. تستاهل.